بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. البنات، قبل ما ندخلوا للمحتوى تاع الفيديو تاع اليوم، حبيت برك نذكر انه بقاو زوج اماكن فقط في دورة الحلويات التقليدية لمدة شهر. يعني المكان كما قلت لكم راهو في زيغالدا. الدورة راكم رايحين تقراو مرة واحدة في الاسبوع. عدد الوصفات عندكم 4 أنواع في كل حصة، يعني كل سبت عندكم 4 أنواع مدة شهر، يعني عندكم 4 séances. كي نجو نحسبوا les modèles راكم رايحين تصيبوا 16 نوع من الحلويات التقليدية. الحمد لله، يعني ال groupe تلم، بقاو deux places. اللي راهي حابة تلتحق، انا رايحين نبداو نهار السبت المقبل ان شاء الله. donc اللي راهي intéressée ما عليها غير تتصل بهذا الرقم اللي راهو يجوز هنا من تحت. كما قلت لكم قعدوا زوج اماكن فقط بالنسبة للفوج الحلويات التقليديه. اما بالنسبة للفوج تاع les gâteaux secs كيف كيف، يعني راهم يعيطوا وراهم يماركيو. فوج تاع les gâteaux secs يعني مازال فيه بعض الاماكن تاني. اللي راهي حابة تاني تسجل كما قلت لكم في الحلويات الجافه والبريستيج مده شهر، 16 نوع كيف كيف، ما عليها غير تتصل وتحجز المكان تاعها. وتاني مازال دورة المرطبات ودورة تاع les salés، voilà، يعني هادو مازال فيهم الاماكن. اللي راهي مهتمة انها تسجل فيهم ما عليها غير تتصل بالرقم، يعني الاماكن راهي جد محدوده. والبنات، بالنسبة كما قلت لكم الاماكن تاع الفوج تاع les gâteaux traditionnels، الا كان يعني تكمل 10 انا رايحين نفتحوا فوج الثاني. يعني الفوج الاول كما قلت لكم بقاو فيها deux places، يعني كاين امكانية ان نفتحوا نديروا deuxième groupe. دوك هنا البنات ندخلوا مباشرة للفيديو، يعني اللي دار عجبكم بالبزاف، يعني بعد ما درت التغيرات في الصالون ديالي، يعني بزاف بزاف les commentaires نانو من شريتي les fauteuils تاعكم، حطينا les pages، حطينا les prix. alors البنات نبداو اول حاجة بال fauteuil. انا البنات هنا خيرت fauteuil L، يعني من الاول قبل ما ندير la décoration كنت حابة نخير style تاع les fauteuils اللي يكون séparé، mais وشنو الصالون تاعي ما يقدرش يجي فيه ال fauteuil séparé. بالاحرى ماشي ما يجيش فيه، يجي mais ما يجيش شباب. على بالنا بلي ال fauteuil، باش نديرو fauteuil séparé لازم يكون عندك un salon espacieux، يعني لازم يكون كبير باش يبان le salon. donc يعني انا لو كان جبتو راه رايح يجي محشور، يجي بزاف، هذا لاصق فيه هذا، ماهوش رايح يجي شباب. alors خيرت un salon L كيما راكم تشوفوا. la base تاع la couleur تاع الصالون complet راهي معتمدة على الصالون وال salle à manger. يعني كيما شفتو صالون خيرتو في الباج، تبعت كلش عليه، درت les pieds في ال doré، les pieds تاع صالون في ال doré، les pieds تاع salle à manger في ال doré، même la découpe تاع الصالون و salle à manger. شوفوا ال fauteuil كيف كيف درتو à rayures ولا هاد style يعيطولو piano، même les chaises تاع la salle à manger كيف كيف. donc خيرت le même style، ما درتش ال capitonné، يعني راهو بدا يدي موضة، en plus يجي بزاف صعيب في التنظيف ديالو. يعني انا عندي البونك تاعي capitonné، صدقوني يجي بزاف صعيب في التنظيف. زدت درت un fauteuil تاع une place كيف كيف، خيرتو ب le même motif، يعني الخياطة هذيك تكون بيانو كيف كيف كيما راكم تشوفوا. وخيرت موديل اللي يكون صغير باش ما يديريش بزاف l'espace في الصالون، هاي كيما راكم تشوفوا. وكيف كيف يعني les pieds خيرت كلش كلش في ال doré. بالنسبة من وين شريتو البنات، شريتو من عند une page اللي هما في راس الواد في سطيف. la page تاعهم واسمها Décor Luxe، voilà c'est ça. donc اكتبوا في فيسبوك Décor Luxe راهو رايح يخرج لكم. بالنسبة les lustres ثاني اللي بزاف بزاف عجبوكم وكامل سقسيتوني على le prix تاعهم. البنات، les prix تاعهم، يعني هاد المدور normalement شريتو 4.5 ملاين، والطويل كنت شريتو وقيله 5 ملاين ولا 5.5 ملاين من الحامز. يعني كاين، روحوا للحامز، يعني en face، الجهة اللي en face تاع كوندور، هاي كاينه جهة حاطين فيها غير les lustres. بالنسبة لل rideaux كيما راكم تشوفوا، درت des tringles à rails اللي لصقتهم في ال plafond، يعني ماشي les tringles يعني القدم اللي كنا نديروهم في الحيط، هذا les tringles تاعو يجو لاصقين في ال plafond. شوفوا شحال يجي شباب، يمد l'espace للصالون. وكنت درت له هذاك ال LED. هنا البنات كما راكم تشوفوا في les côtés راهو طايح شويه، مازال ما عاودت سقمتو parce que مازال ما كملتش les bricoles كما راكم تشوفوا. Donc كما قلت لكم ال rideau كاين واحد une page في الانستغرام واسمها تيكسامهم، يعني معروفه جايه في القبه. Donc la page تاع les rideaux واسمها تيكسامهم. شوفوا البنات، commandيت عليهم rideau plus cache-rideau plus les rails هادوك اللي يلصقوا في ال plafond. هما جاو داروا لي ال montage. Normalement كلش تقام لي 7 ملايين ولا 7.5 ملايين. يعني شنو ال rideau يعني كبير، يعني قاس لي كامل الطول تاع الحيط تاعي من الطرف للطرف وضربو في ثلاثة. يعني راكو تشوفوا les plis جاي، الله يبارك ما شاء الله. Même les cache-rideaux كيف كيف. بالنسبة لل faux plafond كيما راكم تشوفوا ولا ال placoplâtre، donc درت LED profilé ودرت les spots كيما راكم تشوفوا. Donc تحبوا تشعلوا كل حاجة وحدها، ودرت فيهم كامل trois couleurs. Même les lustres كيما راكم تشوفوا، les lustres البنات يشعلوا في ال blanc ويشعلوا في الباج ويشعلوا في ال jaune. Même ال LED كيف كيف، les spots تاني كيما راكم تشوفوا. Donc تحبوا تشعلوهم، كاين اضاءة تاع النهار وكاين اضاءة تاع الليل. Donc تحبوا تشعلوا LED profilé وحدو، comme تقدروا تشعلوا les spots وحدهم، ولا تشعلوا les lustres وحدهم، ولا تقدروا تشعلوهم كامل. يعني ب la télécommande راكم رايحين تتحكموا في الاضاءة تاع الصالون تاعكم. Voilà، هنا البنات راني نشعل ونطفي لكم في ال lustre باش تشوفوا les trois couleurs اللي يشعل فيها. Donc يشعل في ال blanc، يشعل في ال jaune، ويشعل في يعني مخلط بين ال blanc وبين ال jaune. Voilà، هذه هي. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم. بالنسبه la salle à manger البنات تاني يعني كيف كيف، كنت commandيتها من نفس la page اللي commandيت عندهم les fauteuils، اللي قلت لكم اسمها ديكور لوكس. البنات الصالون الله اعلم، الله اعلم، والله صدقوني غير نسيت les prix. راني خايفه نعطيكم les prix ونعطيكم les prix غالطين. من بعد الا كانت نحوس لكم، باذن الله نحوس لكم على les bons ونحط لكم le prix باذن الله. هنا هاد la plante تاني سقساوني بزاف عليها. La plante كنت شريتها من عند الحانوت جاي في Jolie Vue، en face، normalement en face لوزا جاي الحانوت اسمه Papillon. Donc عنده تاني même une page في الفيسبوك، اكتبوا برك Papillon، magasin Papillon، راهو رايح يخرج لكم. بالنسبة تاني البنات la télévision، بزاف سقساوني قالوا لي نانو كيفاش ما درتيش الخيوط، كيفاش ما بان لك حتى خيط؟ انا البنات هنا واش درت؟ كنت كسرت الحيط كي كنت نخدم، يعني ما صورت لكمش، يعني dommage، ما جاتنيش l'idée باش نصور. Donc كانت عندي une prise في الصالون، كسرت الحيط ديالي ودخلت les prises، درتهم encastrées داخل الحيط، وخرجت برك يعني الخيوط هذوك تاع تريسيتي، ودرت une prise في الحيط. Donc باش من بعداتيك نركب فيها، يعني la prise راهي juste مور تيليفزيون باش ما تبانش. هنا بالنسبة لل meuble TV اللي درتها، meuble TV suspendu، بزاف بزاف عجبكم وكامل سقسيتوني من وين خدمتو. Normalement كنت حطيت لكم في la vidéo، mais ما على باليش est-ce que ما شفتوهاش ولا ما كملتوش شفتو la vidéo. Donc البنات خدمتها عند اللي خدم لي الكوزينه، عند Esprit Cuisine. راني رايحه نحط لكم من تحت la page ديالو. هنا البنات وتاني بزاف قالوا لي نانو قولي لنا، كملي لنا الفيديو تاع وليدك على la chambre، يعني واش درتيلو واش ما درتيلوش فيها. هنا البنات يعني بصراحه كنت كي حطيت لكم فيديو اللي فات كان مازال ما جاش ركبها لي. Alors هنا كي جا ركبها لي راني رايحه نصورها لكم. Donc voilà، هاوليك وين درتلو البلاكار تاعو ولا l'élément، يعني un élément ماشي un placard، parce que placard راح يكون من الارض حتى الفوق، mais انا درتلو juste un élément غير فوق راسو كيما راكم تشوفوا. Donc هاوليك هنا صورت لكم يعني بعض المقتطفات كي كانوا يركبوا فيه. Donc ال placard البنات تاني خدمتو عند نفس الشخص ولا نفس la page اللي خدموا لي ال meuble TV. Donc عند اللي خدمت عنده الكوزينه، يعني كان سبق لي وشاركت معاكم الفيديو تاع كي عاود كامل الكوزينه وين commandيتها. Donc نفس الشخص، بما اني جربت يعني الخدمه تاعو في الكوزينه، يعني ما شاء الله حاجه solide ما تخافوهاش. صافي عاود commandيت عنده. Donc نخلي لكم la page تاعو تجوز هنايا. وبالنسبه les prix البنات، شوفوا تاع ال meuble TV وهدايا ما نقدرش نعطيكم les prix، parce que علاش؟ كل وحده وشحال تسحق ال métrage، كل وحده شحال تحب la hauteur تاعو، la longueur، la profondeur، يعني ça dépend. يعني قد ما تزيدوا ولا تنقصوا راهو رايح يزيد ولا ينقص le prix. صافي من الافضل انكم يعني تعيطوا. وتسقسيو، يعني لاكو حابين les mêmes mesures كيما تاعي عيطولو وسقسيوه. هنا البنات هنا بالنسبة لل meuble TV و l'élément تاع وليدي كنت خدمته بال high gloss، يعني فضلت اني نقعد في الابيض. صدقوني جربت كامل انواع. كوشتو صالون تاعي اللي من قبل كنت دايرة كلش، يعني les fauteuils، table basse، table à manger، كنت دايرتهم كامل في ال noir. صدقوني كارثة كارثة في الغبرة، تمسحوه ما تجو تكملوا الصالون تصيبوه عاود ولا تغبر. donc بما اني جربت ال blanc في بيتي وفي بيت البنات، يعني ننصحكم بزاف ب le blanc، يعني رايح يمد لكم لي تساع في التنظيف تاعو. صدقوني ساهل بزاف. الناس تخاف الابيض، يعني تقول لك ما واعر لل nettoyage ويبانو فيه les taches بالخف، alors que الابيض والله صدقوني افضل 100 مره من le noir، يعني وتبقى قضية اذواق. يعني انا بالنسبة ليا فضلت اني ندير كلش ابيض في المنزل ديالي. هذه هي. donc هنا البنات كما قلت لكم صورت لكم كي كانوا يركبوا فيه. وهنا البنات يعني بعد ما ركبوا après، يعني حتى ركبناه باش يعني ماشي اللي خدمهولي، يعني الخدام ديالو غلط، ما خداش les mesures سوا سوا، mais معليش. donc ركبتها معاكم هكا باش تعرفوا، يعني ما حبيتش نكوبي يعني الفيديو هذا، قلت نشاركو معاكم، يعني بالك من الخطا هذا واحد اخر، يعني واحدة اخرى ولا رايحة تدي une idée ولا ما توقعش في نفس الغلطة اللي درتها فيا، اللي درتها انايا plutôt. donc قلت لكم هنا غلط لي في les mesures. شوفوا هنا البنات كي تشوفوا le placard ولا l'élément داره لي من الطرف للطرف، mais قعد لي هاد l'espace بين الطاقة وبين الحيط. يعني ما كنتش حابة نعاود نفس الغلطة اللي كان عندي في البلاكار القديم. يعني البلاكار القديم كان عندي نفس الشيء، هذاك le vide اللي قعد لي ما كنتش مستغلاته كامل. يعني دوك تشوفوا، يعني عاودت اتصلت بالسيد يعني بصاحب la page هذيك، يعني قلنا له بلي ما قاسولناش سوا سوا وما داروهولناش من طرف لطرف كيما كنا حابين. donc عاود جا، والله غير عاودو نحاونا، يعني باش تشوفوا بلي يعني انسان كي يخدم تخدموا عند انسان ثقة ما تخافوش. donc كان واحد اخر يقول لك خلاص انا فت ركبتو وصرات الغلطة والسلام عليكم، لا ما يحوش عليكم. mais والله العظيم غير صراحه، يعني الحق تاع ربي، عاود ولا وعاود خدمهولنا. هنا البنات شوفوا la séparation كيفاش كنت درتها لداخل. هنايا بعد ما راح انا عطيتها البنت، هي طلعت مسحت كامل la poussière، ستفت له حوايجو لداخل. alors واش درت؟ درت له كيما راكم تشوفوا هنا لتحت وين يدير حوايجو تاع كل يوم، سيباريتهم له، و les étagères لي الفوق البنات خليتهم له هكذاك كبار، يعني نحب ندير فيهم حوايج تاع الشتا ولا فراش ولا حوايجو، يعني يقدر يحطهم. البنات تاني البيبان دارهم les systèmes تاع يعاودو يتغلقوا وحدهم. voilà، يعني دوك نعاودو لكم la chambre تاع وليدي تشوفوها كيفاش جات. هنا البنات بالنسبة لل tapis، tapis كنت شريت هدايا كيما قلت لكم، toujours قعدت في la couleur بين ال beige، ال blanc cassé، يعني هاد les couleurs ما حبيتش نخرج منهم. donc بالنسبة le tapis ها خيرت هاد الموديل هذا، ما راهوش من هادوك الزرابات تقال بزاف وما راهوش يعني خفيف، ماشي تاع لي يدخلوا في ال machine à laver، وماشي هادوك تقال يعني اللي واعرين للغسيل. يعني كنت خيرت هاد ال motif، يعني vraiment simple، ما فيهش بزاف الخلوطه. البنات انا هنا كنت صراحة طحت في une occasion عند واحد كان راح يدير déstockage تاع الحانوت ديالو، خلصتها ب600,000. على بالي بلي راكم رايحين تشوكاو في le prix، parce que ailleurs راهم يديروا 1,200,000، 1,500,000، 1,600,000. donc كيما قلت لكم كان يدير déstockage الحانوت تاعو، صبتها غير ب600,000. نجيو هنا البنات la table basse، la table basse تاني اللي كنت خيرت كيف كيف les couleurs كيما الصالون. كيما قلت لكم قعدت toujours في le thème تاع ال doré بال beige. هنايا هاي ليك البنات la table. هنا البنات بالنسبة la table يعني شريت تاع l'importation ماشي locale. حبيت برك ننبه الحاجة البنات، même كي تروحو تشرو salle à manger ولا les pieds تاع الصالون تاكدوا انهم تاع l'importation ماشي تاع ال local، parce que تاع ال local البنات راهم يصبغوهم بهذيك la pompe اللي دير 20,000 ولا 25,000، يعني يخدموهم لكم بالحديد بال métal normal ويجوزوا لهم ب la pompe هذيك، يعني غير رايح يقيسهم الماء ولا يعني اللي même pas ما تقيسهمش بالماء، اللي عندهم l'humidité في الدار راهم رايحين يبداو يتصددوا وهذيك الصبيغه تتقشر وتشهب، واصلا ما تجيش فيها هاد la brillance كيما راكم تشوفوا. كاين نفس les tables، يعني تشوفوهم كيف كيف، نفس les dimensions، نفس الموديل، بصح la finition ماشي كيف كيف. يعني هذاك الحديد ماشي تاع l'importation، والرخامه اللي تجي من الفوق ما تجيش فيها هاد la brillance اللي راكم تشوفوا فيها. يعني soit يديروا لها MDF ويغلفوه بهذاك ال papier adhésif اللي يجي فيه يبان شغل رخام، ولا ما رايحين يديروا له رخام، بصح يديروا رخام local، يعني هاد اللمعة وهاد la brillance اللي من الفوق ما تبانش فيها. بالنسبة le prix البنات كنت خلصتها 9.5 ملاين. voilà، هنا البنات شوفوا، بزاف اللي ما فهموش قالوا لي: نانو، البالكون وين درتيه؟ ولا plutôt la chambre تاع وليدك وين راهي؟ انا la chambre تاع وليدي البنات راهي في البالكون تاع الصالون. بزاف اللي قالوا لي: نانو، البرد وتجي باردة. لا البنات، يعني ماشي bâtiment يعني ساكنة فيها، يعني بنيان، يعني فيلا ماشي bâtiment. والحيط هذا كيما راكم تشوفوا فيه هاوليك double mur. شوفوا البنات الفكرة اللي دارها لي، يعني بعد ما كنا غلط، يعني الخدام تاعو ما قاش سوا سوا. هنا شوفوا البنات، حبيت نوري لكم double mur اللي راهو على برا، يعني impossible la chambre تاعو راهي رايحة تكون باردة، يعني ما فيهاش حيط واحد. هنا بالنسبة la clim تاع الصالون، شوفوا وين درتها، والخيط جوزتو على la chambre تاع وليدي، و la clim هاي ليك وين راهي. بالنسبة لهداك ال tuyau تاع la clim، يعني راني حنديرلو une étagère تماك ونحطلو فيها des décorations باش يتخبى لي هذاك ال tuyau. voilà، هاذيك البنات، يعني la chambre تاعو malgré صغيرة mais والله غير فيها قاع واش يسحق، فيها وين يحط حوايجو، canapé تاعو وين يرقد، البيرو تاعو وين يكتب، يعني فيها كامل واش يسحق. en plus كيما نعرفو حنا la chambre البنات ماشي تاع اللي حيقعد فيها، كاين صالون، كاين les chambres الاخرين، دوكا juste باش يرقد وحدو ويكون à l'aise. هذا كامل باش ما خير من نديرلو المطرح تاعو في الصالون، على كل صباح نرفدو نعاود نحيه، même هو ما يكونش à l'aise، يعني يجوني ضياف ولا يجي كاش واحد، يعني صباح يكون راقد يدخل كاش واحد ما يجيناش، يعني راهو في la chambre ديالو. و les rideaux هادوك راهم مدنيين. صدقوني بزاف يدخلوا يقولوا لي: لو كان ماشي نعرفوا دارك وبالكون تاعك دايرة فيه chambre، من impossible تجينا في البال. عن بالهم كاين طاقة تماك، يعني ما تبانش كامل la chambre ديالو. وهذيك فكره، على بالنا بلي حنا les Algériens عندنا الضيق كامل في الديور، parce que انا يعني l'appartement تاعي البنات عندي انا في 3، صافي عندي la chambre دايرتها للبنات، parce que هما في زوج فيهم، والبنات عندهم une intimité، يعني يسحقوا une chambre وحدهم يغلقوها. la chambre ديالي، الصالون، وهذا يعني كنت درتو لوليدي كيما قلت لكم. يعني انا pour l'instant جاتني فكرة مليحه، وصدقوني والله غير ما شاء الله. من قبل كنت نديرلو المطرح تاعو في الصالون، mais ماشي affaire، يعني même الولد يبدا يكبر يحب دوزانو، يحب chambre تو، يحب يقعد وحدو. donc هذا هو الحل اللي درتو واستغليتو. يعني البالكون ما راهوش مضيق بزاف، كيما راكم تشوفوا جاه ال canapé تاعو à l'aise، وعنده ال vide هذاك هنا في ال côté. voilà، يعني نحب même نزيد له une petite table de nuit ولا. وتاني كيما قلت لكم عنده البيرو تاعو وين يكتب، donc عنده قاع يتيك. وهنا تاني البنات بالنسبة la déco، يعني هاد ال vases كامل كنت شريتهم عند كريستال ميناج كيما راكم تشوفوا. اني خليت لكم، يعني كتبوا برك في الفيسبوك كريستال ميناج، عنده magasin جاي في شراقة. donc اللي راهي intéressée عنده des bons prix، عنده عفايس بزاف بزاف شابين. donc اللي راهي حابة تشري décoration ولا même ماعن les services، صدقوني عنده حاجة بزاف classe وبزاف شابة، يعني مقارنة ب les prix ديالها.